بوتين يضرب من جديد ويفاجئ كل خصومه بأقذر صاروخ مجنح تحمله قاذفات توبوليف 160. وحلف الناتو يرفع حالة الطوارئ ويتوقع ضربة نووية تنهي المعركة لصالح روسيا بعد فخ الانسحاب من خيرسون. في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لك مراجعة شاملة لأقذر صاروخ روسي نووي مجنح يهدد أوروبا بأكملها. جحيم بوتين المجنح يعرف لدى الناتو بلقب كينت، ولدى الروس باسم KH-55 باستطاعته حمل رأس حربي بوزن يتراوح بين 400 و 550 كيلوغرام، ويتنوع بين الذخائر الحرارية والانشطارية والارتجاجية والنووية والكيميائية. يطلق من القاذفات الاستراتيجية كتوبوليف 160 أو توبوليف 95 أو توبوليف 22، وحتى من الطائرات الحربية متعددة المهام كسوخوي 24 وميك 29 وغيرها. وتشير تسريبات غريبة إلى أن الرأس النووي لهذا الصاروخ المجنح تصل قدرته إلى 25 كيلو طن، وانفجار بهذا الحجم كفيل بتحويل العاصمة كييف إلى مدينة خالية من أي شكل من أشكال الحياة لعشرات وربما مئات السنين. رؤوس حربية لن ينجو منها أحد. يعتمد جيش بوتين على الرؤوس الارتجاجية في هذا النوع من الصواريخ، حيث يبلغ وزن الرأس الواحد 450 كيلوغرام، منها 280 كيلوغرام من المواد المتفجرة المقولبة أو المشكلة، أي أن الحشوة المتفجرة موزعة داخل رأس الصاروخ تنفجر بالتتالي بفارق زمني يبلغ 0.002 من ميلي ثانية، وتوزيعها يكون بشكل هندسي يوجه ضغط الانفجار باتجاه محدد وليس بشكل عشوائي. والغاية من هذه الهندسة جعل الرأس الحربي خارقا للتحصينات، وبالفعل نفذ انفجار الصاروخ من خرسانة إسمنتية بسماكة 11 متر، ونجح في النفاذ من خرسانة مسلحة بعرض 4.8 متر، ونفذ انفجاره من 130 سنتيمتر من الفولاذ. يليها الرؤوس الحرارية أو الفراغية، وهي مخصصة لتدمير المباني، حيث تقوم المتفجرات في الرأس الحربي بالتفاعل مع ذرات النيتروجين والأكسجين في الجو وحرقها، مما يخلق فراغا في منطقة الانفجار. وعند ملء هذا الفراغ تحدث حالتين الضغط الجوي المتفاوت، الأولى انخفاض مفاجئ، والثانية ارتفاع مفاجئ بسرعة هائلة، مما يؤدي لخلخلة الجدران وسحبها باتجاه مسار الضغط. المواصفات التقنية والهندسية. هندسيا يأتي صاروخ KH-55 بتصميم بسيط يوفر لها انسيابية عالية في التحليق والمناورة وتغيير المسار، وتوفر الأجنحة إمكانية تغيير الارتفاع والحفاظ على استقرار الصاروخ الذي لا يحلق بسرعات عالية. ويتم توجيهه بنظامي توجيه من أبسط الأنظمة ومن أعلاها كفاءة. الأول نظام القصور الذاتي، حيث يقوم كمبيوتر مدمج في هيكل الصاروخ بقراءة وتحليل البيانات الواردة من مستشعرات الحرارة والسرعة والارتفاع والتسارع والوزن، وجيروسكوب التوازن بهدف تحديد موقعه بشكل تلقائي ودون أن يتم اعتراضه أو يتم التشويش عليه من قبل أنظمة الرادار أو طائرات الإنذار المبكر. كما يساعد هذا النظام في الحفاظ على أعلى دقة إصابة ممكنة. والنظام الثاني عبر الأقمار الصناعية الروسية للخرائط إغلوناس، المماثل لنظام الملاحة العالمية GPS، لكنه يوفر دقة أعلى بحيث لا تتجاوز نسبة الخطأ فيه 5 أمتار. الهيكل الخارجي والمواصفات العامة. يبلغ طول صاروخ كينت 6 أمتار وبعرض 51 سنتيمتر، ووزنه الإجمالي 2650 كيلوغرام، وتصل سرعته القصوى إلى 800 كيلومتر في الساعة فقط، لكن تحليقه على ارتفاعات أقل من 110 أمتار تجعلها سرعة كافية لعدم اعتراضه من قبل الدفاعات الأرضية، كما أنه على هذه الارتفاعات يكون محجوبا عن الرؤية من قبل الرادارات. أما مداه الأقصى فيبلغ 2500
500 كيلومتر. يتم إطلاق KH-55 من المنصات الجوية فقط، ولا تتوفر منه أي نسخ يمكن إطلاقها من البر. وعلى الرغم من أنه يتقاسم مع صاروخ كاليبر الكثير من أوجه الشبه، إلا أنه أعلى دقة وأكثر خطرا، ويدفع الصاروخ بواسطة محرك توربيني يستخدم الوقود السائل. ويتميز هذا المحرك ببساطته وانخفاض تكاليف صناعته واستهلاكه لكميات وقود قليلة، الأمر الذي انعكس إيجابا على مدى الصاروخ. التاريخ القتالي. أحدث استخدام لصاروخ كنت كان قبل أيام قليلة، حيث قصفت طائرة حربية روسية داخل الحدود الروسية العاصمة الأوكرانية كييف، مزود برأس نووي وهمي، في إشارة تثبت جدية التهديدات الروسية باستخدام السلاح النووي في حربها ضد أوكرانيا. وفي العام 2017 استخدمت روسيا ذات الصاروخ في قصف مناطق كانت خاضعة لتنظيم داعش في شرق سوريا إلى الحدود مع العراق. وعلى الرغم من أن الصاروخ دخل في خدمة القوات السوفيتية في العام 1980، إلا أنه لم يتم رصد استخدامه في الحروب التي خاضها الاتحاد السوفيتي وروسيا من بعده. على ما يبدو أن تكاليف الإنتاج جعلته خيارا متأخرة، واستخدام صواريخ كاليبر واسكندر وسكود عوضا عنه. فسعر صاروخ كنت واحد يبلغ 1,200,000 دولار أمريكي، أي 10 أضعاف صاروخ كاليبر. وتمتلك روسيا نحو 800 صاروخ من طرازات KH-55 المختلفة، منها 550 تمت صناعتها في حقبة الاتحاد السوفيتي. الخطر الذي يهدد أوروبا. باستطاعة أي من القاذفات الاستراتيجية الروسية حمل ما لا يقل عن 14 صاروخ من طراز KH-55، كل منها مزود برأس حربي قدرته 25 كيلو طن وحتى 50 كيلو طن، أي بقوة مجتمعة تقرب من 500 كيلو طن. وهذه الكمية من القنابل النووية قادرة على تحويل القارة العجوز لقطعة من الجحيم. والخطر الحقيقي ليس في رأس الصاروخ، إنما في ردعه، المهمة التي تعتبر مستحيلة. هذا الصاروخ يحلق على ارتفاع 6 أمتار فقط، وفي أقصى المهمات لا يتعدى ارتفاعه 110 أمتار، كما أن النسخ ذات اللاحقة X101 والتي تم تصنيعها ما بعد العام 2001 يصل مداها لأكثر من 3500 كيلومتر وربما 4000 كيلومتر، مع العلم أن المسافة بين العاصمة الروسية موسكو وأبعد ساحل في الغرب الأوروبي لا تتجاوز 3000 كيلومتر. وبالنتيجة فإن معظم المدن والعواصم الأوروبية في متناول صاروخ روسيا القذر. جانب آخر لا تقل خطورته عن استخدام الرؤوس النووية، وهي الرؤوس البيولوجية أو الكيميائية، حيث يمكن استخدام الغازات السامة بتركيز عال كالكلور أو الخردل أو السارين أو مركبات كيميائية أخرى قادرة على قتل عشرات الآلاف في اللحظات الأولى من انفجارها. وهذه النوعية من القنابل القذرة تبقى تتفاعل في الموقع المستهدف لعدة أيام وتتوسع رقعة الخطة تدريجيا، مما يعيق إنقاذ المصابين أو وصول فرق الإجلاء والإنقاذ. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، ما رأيك بقدرات صاروخ KH-55 الروسي؟ وهل دفاعات الناتو قادرة على ردعه؟